عبرنا درب لمنا مثل. كذب الموت فالحسين مخلد، كلما مر زمان ذكره يتجدد. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. بالبداية عظم الله اجورنا واجوركم بمصاب سيد الشهداء. شنو طبيعة الخدمات اللي تقدموها وش قد صار لكم؟ الموكب تقريبا صار له 5 سنوات. طبيعة الخدمة اللي موجودة غسل من ملابس الزائرين أو خدام الحسين، غسل وتجفيف، وأقل شيء هو اللي نسويه هذا، وكو توزيعات ثانية، شرابت نوزع بالليل وشبس للأطفال كذلك، والحمد لله على هذا التوفيق. السؤال اللي دائما ينطرح، دعم هاي المواكب منين؟ يعني تعرف انت الزيارة مليونيه، 24 مليون، شلون جاي تقدر هاي المواكب تقدم هذا الدعم وكذا؟ الحمد لله، اكيد الدعم ذاتي ودعم من شبابنا، اربع شباب خمسة موجودين، ودعم من عندنا شخصيا، يعني مو دعم من اي شخص، يعني قصدك او بالدولة او هيك شيء، لا، ماكو هذا الشيء.